لو بتدور على شقة مميزة في قلب اسكندر إبراهيم الفرصة دي متتفوتش. شقة للبيع على مساحة 90 متر بتقسيمة عملية ومريحة جدا. ريسبشن قطعة ونص بمطلات على اسكندر إبراهيم. الشقة في الدور الرابع داخل برج 12 دور، كاملة العدادات وجاهزة للسكن فورا. غرفتين نوم بمساحات كبيرة. الشقة بالكامل فيو مفتوح على العيسوي واسكندر إبراهيم وكمان شايفة بحر، يعني تهوية وإضاءة طول اليوم. مطبخ يشيل كل الأجهزة واتنين تويلت بتشطيب حديث. لو بتدور على موقع حيوي وسعر مناسب يبقى الشقة دي اختيار ممتاز. كلمنا دلوقتي واعرف باقي التفاصيل.